أزول أزول يا سيما مرحبا يسون هيكلت نظام غار كولا الساقة كتوي مغير غار ونس la recette اشكيت la recette اللي سبويرتي toujours la recette وين خطو يارا اشكيت ورش اشكيت اي مقرانن donc وكي هذا gâteau chocolat يتسوجد يلي donc ان شاء الله اتنكوراجي وزد تجمل les commentaires. احلى سلام واحلى تحية لاحلى متتبعين في العالم، نقول لكم مرحبا بكم. المتتبعين الجدد اللي زادوا بكثرة نقول لكم اهلا وسهلا، شرفتوا قناتي نورتوها، ان شاء الله كولا واش توجد يعجبكم. donc اليوم كيما راكم تشوفوا راني وجدت في gâteau chocolat ولا كعكه الشوكولاتة ماشي اللي نوجدها بنتي، نتمنى تشجعوها وتحفزوها وتديروا لها j'aime وتدخلوا لها commentaire شباب. donc تبعوا la vidéo تشوفوا كيفاش حضرت بنتي هذيك الكعكه. ايه راكم في les ingrédients la recette باساكين حوايج 3 ملايين، الكاس السكر cristallisé نا السكر ني normal شو يتشرروا في الجاي puisque سنا السكر glace نا حاجة زيد سفلى. انا mélanger سكر نيا اكل تملايين نيا اكل une pincée de sel mélanger tout sous batteur تحوج مالا غادي يغاي شبحان غادي يغاي شغي امكن نخدم la génoise juste mélanger les ingrédients نيا. هذا سنانو الكاس من الزيت، الزيت نتاع شطح شطح انا ما تكشمل كلها داخل السكر ني كنت ملايين نيا اسينا ادنو غاي وتويم اش نكمل. المقادير اللي نسحقوها في كعكه تاع اليوم، نسحقو 3 بيضات، نسحقو كاس سكر، شوية ملح. نخلطو البيض مع السكر مع الملح حتى يندمجوا المكونات. كي نشوفو بدا يبيض الخليط نزيدو الزيت، حطيت كاس زيت اللي يشد 220 مليلتر، هذيك القيس نحكموه في السكر والحليب والزيت نفس الكيل. ومن بعد كي نخلطو الزيت هذاك مع البيض نزيدو الحليب غير بشوية حتى يندمجوها كامل هذوك المكونات. من خياط الزيت ني غاسنانو غيفكي ديون اللي كي هاد الدمام يتساوي 220 مليلتر، فنجان يتساوي 220 مليلتر. donc نكمصي اسنانو غيفكي نسياقي ابا اسنانو un sachet تم السكر vanillé تخمم ال zeste ن citron كل يوم شو يبغى le goût يحمي. donc انا mélanger après نكمصي غاسنترا الفرينة شطح شطح وسنانو 3 غنجاين الكاكاو اكو 2 sachets la levure chimique. انا mélanger كلش la texture تبعت la vidéo ما تقرا وكنا توين امشي كيا غتاوض la texture و كاطونا. كيما شفتوا المقادير اللي زدتها في الخليط، donc زدت الحليب ومن بعد زدت له sachet تاع سكر فانيليا، ومن بعد نزيدوا له شوية فرينه، ومن بعد نحطو فوق هذيك الفرينة الخميره باش يتنفخ مليح ويجي شباب. ومن بعد نخلطو، كي نخلطو الفرينة مع هذوك المكونات نزيدو له 3 ملاعق كاكاو. الكاكاو لازم نزيدوها دوكا باش تتخلط مليح مع الخليط ويجي اللون تاعها شباب. لو كان نزيدوها من بعد كي نزيدو الفرينة ما يجيش ما تندمجش كيما لازم، donc لازم نديروها دوكا ومن بعد نزيدو الفرينة بشوية. donc تابعوا الفيديو حتى الاخير باش تشوفوا كيفاش لازم يوصل الخليط تاعنا. امشي دني غانوث الكاكاو، الكاكاو خير تاع مثوله ما كاينه liquide اكنيا هذيك شمميه حدا خي ال mélange نيا وكنا ندير في la couleur شكي تما كحتوايم اثنا مكي كيق تي la texture ينس يقما ترفد مكان يقرا ذي الدم تي هذا مزيان يقضي كان normal شغل موسكوتشو voilà. ومن بعد تطفم ال plat نوان تدهنم شوية الزيت نا شوية la margarine وسانوم la farine après تبدو تكاث مكاكيها وكانت ديغازيم وتفانو كلي غازني ونديف مايب ويا ديال كلي سفلى. هكذا لازم يكون الخليط يكون ماشي جاري ماشي ناشف. وبعد نحطو في صينية مدهونه بالزبده ولا بالزيت، بعد نحطوه في ال four لازم يكون شاعل 180 درجه. ميريغ كاطو نو ال four شاعل ال four 180. donc ادهكي ال glaçage ني هذا سالا سفلى ذاكي المهم ذا كاطونيا سفلى ديكوريتا كنوني هو ما هو يونس الشوكولا ما هو يون اكنوني هو ارثس كاوكاو اثن ميا قارص فاني. donc ما هو ارثس la confiture سفلى خمسة كاوكاو فيلينا لوزي فيلي الديكور كل واحد يديكورا كيما الحب. يمكن يسيزيك خدمة ثكاكيا اشو راني غاس كان كيوث الحاجة راني غاس الكفريط الزايد c'est tout sinon خدمة ثكاكيس الكاكاو اكوذ سكر glace شيطو يفكيا يتفقد ما شاء الله. donc اذا كتطفم شوية سكر glace شوية الكاكاو ومن بعد تسالى ما يفكيش شطح شطح انا ما ثويمت يبوضك ني إيقياقت يطالي ميس الكيك نينون. هنايا تزيين اختياري تقدروا تزينوها بواش تحبوا بالشوكولا ولا ب la confiture ديروا لها المكسرات من فوق ولا بجوز الهند ولا حتى ب la chantilly، كل واحد يزين كيما يحبوا. انا هذه الوصفة نعتمدها من بكري هكذا ندير لها. donc الا حبيتو ديروها كيما كولا ديروا شوية كاكاو شوية سكر glace من بعد بداو تجمعوها بالحليب. الا جاتكم جارية كيما انايا تقدروا تزيدوا لها شوية سكر glace حتى تتلم وتولي متماسكة، وبعد تحكموا gaufrette ولا الكاطو واش تحبوا. هنايا نسيت ما قلت لكمش ديروا لها شوية زيت المائدة، وبعد تحكموا gaufrette تعبزوه ولا تكسروه كامل وبعد تديروه داخل هذيك الخليط. مثلا هي la texture ماشي كاع قتيه ابارس ترم شوية زيت نصونكو ازاي كان طونجاي ابارت خيضه ما يمكن يفك شوية كهدي لي la brillance يمكن تتبريه تزمر ما تسترما كي كاع وسترنو ما شما مين كيني راني غاس شوية ال gaufrette شوية عبزاوك ال gaufrette سفتو تسخ راني غاس تاع داخل يفغد اشكيت من بعد تستلم سفلى او كاطوني. امشي وندني غدمم ال gaufrette نهار الكاطو تسفت تسمكلو ومن بعد تسخيض مع ال mélange ني الشاكويا après غاستستلم سفلى ايو كاطو نون وتفغد اشكيت. نحكمو هذاك ال gaufrette ولا مكسرات ولا واش تحبوا نخلطوها مع هذاك الشيكولا ونحطوها فوق هذيك الكيكه. شوفوا كيفاش طابت طابت ما شاء الله. نبداو نثقبوها كامل بسمو بالسكين باش هكذا يدخل شوية هذاك الخليط داخل، ومن بعد بنتي تبدا تفرغو فوق هذيك الكيكه ومن بعد تدهن كامل هذيك الكيكه وتخرج الله الله. اما كثويام ذاكي اللي تفوق لي كاطونيا ناغ la génoise ني ناكل يوم بيسي سما بيكيتو كاكيس تجنويتي وكني خاطر نتا تحمى ومن بعد واجي ما سفلى ال mélange اللي جبدوك داك السر وتسوك السكس وتفرد اشكيت داكي ثلاث كوماسا ايطالية كويس la génoise ني وتفرد اشكيت مني غاون تفرد ما شاء الله سيك تفرد ما شاء الله. اثنو كاطوني غنمشي ديفا بعد مي ايطالية الكل ال mélange ني شاكويا سفلى يفرد اشكيت زمامس تجمع كاكيا اكن تزمامس لانو مينون هو سفلى كاين après كي كمية داكي راني شوية كان كاين سكر glace وكان نزيد كي كان تفاث نوزغا خاطر يفرد sombre donc انا كان كشويه ان سكر glace سفلى وثي زما غوتويم امشي تفا كاطونا غي وساكي قيم ثما تاكرا وين نخدم على j'aime داكي اي تخدم وين دنجرا commentaire اي تديج. كما قلت التزيين الاخير اختياري كل واحد يزين كما يحب. donc انايا كاضافه اخيرة باش يمد لها شوية الضوء خاطر كعكه الشوكولا جات شوية مظلمة ولا كيفاش يقولوا، donc درت لها شوية سكر glace من الفوق وجات شابه. donc هنايا بديت نقطع فيها ودرك نوريها لكم. donc تشجيعاتكم لبنتي ان شاء الله يا ربي نلقى les commentaires ونلقى les j'aime بقوة باش هكذا تشجعوني وتشجعوا بنتي. تبعوا الفيديو للاخير وتشوفوا كيفاش جات كعكتنا لنهار اليوم. اثاني هي غانا يزوم مثلا كي تديك الزمان parce que اتروح انت تهار. donc اثاني مشي ديفا ثويا مي تبيكي اكسجين ويتم كيسوا يوكار داخل يفغد ما شاء الله، يفغد الله الله. خاطر الكعكه اللي تحمى انا كاطوني يحمى ما ستعرضك نسفلا وين هذا السكر évidemment يصبوك داك الساعه يفغد فغد ما شاء الله. donc ونديني غجار تزيد صغير بليك كنت خطو يارا parce que كا كاطو يا كيسو كسميت حفظه وهي خضاره à chaque fois توغي غدا الغرس الضورة غضورة ادو غير غرس اني غاونديها غي وراش الها غي مقرنن. donc سيحتي تزرع بلي كذا كل يعجب. donc هذه الكعكه قطعتها لكم انايا. donc شوفوا كيفاش جات، جات شابه، جات مشربه، شربت كامل كي ثقبتها بالسكين. شوفوا كيفاش خرجت، وخرجت كيفاش يقولوا تفرج تفرج داخل تفرج اشكيت، جات شابه. donc ننصحكم تجربوها. هذه الكعكه شابه مليحه للصغار مليحه للكبار وتحمر لكم الوجه. donc سيوها وما تندموش. هذه كعكة بنتي كيفاش خرجت، خرجت روعة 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 شكلا ومذاقا. donc ننصحكم تجربوها. نقول لكم وصلت إلى ختام الفيديو، نقول لكم خليتكم في أمان الله، إلى اللقاء في فيديو آخر إن شاء الله. أكاتو باساكي يفغد أشكي يفغد ما شاء الله. سيني غير برافو سيني كمي حارز ربي إن شاء الله. donc ثان بضاجة ثقرا la vidéo جاكو كذيانيس ونديني الرئيس ذوك كاطو ياكي جاكو ندير هنا جاكو ندير امان هذيك النظام ان شاء الله.